تعال، شبيك تبكي؟ شبيك تبكي؟ تحارب من؟ ليش؟ على من؟ على الأئمة؟ سلام الله عليهم. اي والله، الله يوفقك ان شاء الله، هنيالك يا ابوي. شنو شبيهم هم الداعش؟ شبيهم؟ يقتلون الأئمة؟ نعلى على والديهم، نعلى على والديهم. اي والله، ايش حدهم يوصلون للأئمة؟ وبيهم هيك شيعة علي. هاي شيعة علي، يلا خل يشوفون النواصب، خل يشوفون الكفر الملاعين. هاي اطفال شيعة علي. الله يوفقكم بويا ان شاء الله. يلا لا تسوي هيك بابا، لا. انا راح اشتري لك سلاح واشتري لك بدله واخليك تروح. تدلل بابا، تدلل. شيعة علي ربي يحفظكم وينصركم ان شاء الله. قل له يا من يا خنا.